مرحبا أصدقائي. اليوم سوف نتعلم سويا جميع أنواع طرق الحقن ومميزاتها، ومتى نستخدم كلا منها، مثل الحقن العضلي في الفخذ من الأمام ومن الخلف، وكذلك الحقن تحت الجلد وغيرهم. وسوف تتعلم أيضا طريقة إعطاء حقنة لنفسك في المنزل بكل سهولة وبدون ألم. كل هذا وأكثر، فابقوا معنا. سنبدأ حديثنا عن الحقن العضلي من الخلف. بعد أن نقوم بتجهيز الحقنة المراد حقنها، نقوم بتقسيم منطقة الفخذ 4 أرباع، ونعطي الحقنة في الربع العلوي الخارجي، ونقوم بالحقن في هذه المنطقة دون غيرها، لأنها منطقة آمنة وبعيدة عن الأعصاب، حتى لا تتم إصابة الأعصاب التي تمر في الفخذ، والتي قد تسبب حدوث شلل، فكن حذر. كما أن هذه المنطقة مليئة بالشعيرات الدموية، وبالتالي حدوث امتصاص للدواء بشكل أسرع. ثم بعد ذلك نقوم بتعقيم المنطقة جيدا، ونقوم بإعطاء الحقنة بشكل عمودي، يعني بزاوية 90 درجة. ثم نقوم بإدخال الحقنة برفق وبحركة مستقيمة، وكن حذرا يا أخي ولا تخف. وبعدها قم بتثبيت الحقنة باليد الأخرى، ثم قم بالسحب للخارج، وتأكد من عدم وجود دم في الحقنة، لأنه إذا وجد دم في الحقنة يعني هذا أنك قمت بإدخال الإبرة داخل وريد، وهذا مكان خاطئ، لأننا نقوم بالحقن العضلي وليس الوريدي. وبعد ذلك نبدأ بإفراغ محتويات الحقنة برفق. لا تقلق، نحن على وشك الانتهاء. والآن نخرج الحقنة بسلاسة من الجسم، ونضع قطعة من القطن على مكان الحقن لمدة دقيقتين حتى نوقف نزول الدم. وتعتبر عضلة الفخذ من أكبر العضلات الموجودة في الجسم من حيث الحجم، لذلك يمكن لعضلة الفخذ استيعاب كمية كبيرة من الدواء، لذلك نفضلها عن غيرها، ونحقن فيها العديد من الأدوية مثل المضادات الحيوية. بعد أن نقوم بتحضير الحقنة، نقوم بتحديد مكان الأكروميون بروسيس، وهذا هو مكانها بالضبط كما ترون، وهو عبارة عن امتداد عظمي من عظمة لوح الكتف، ويساعدنا في تحديد مكان الحقن. ثم نقوم بترك مسافة إصبعين أسفلها كما هو موضح أمامك، ومكان الإصبع الثالث هو المكان المفضل لإعطاء الإبرة. وسابقا كان يتم إمساك العضلة بهذه الطريقة، ثم يتم حقن الإبرة فيها، ولكن هذه الطريقة قد تسبب ألم للمريض. ولكن حديثا يوجد طريقة أخرى تسمى زد تكنيك، والتي فيها نقوم بدفع العضلة باليد الأخرى كما ترى، ونفعل هذا لتقليل الشعور بالألم على المريض. وبعد أن قمنا بتحديد المنطقة التي نريد الحقن فيها، نقوم بتعقيم المنطقة بهذا الشكل، وبعدها نقوم بإعطاء الحقنة بشكل عمودي كما فعلنا في الحقن في منطقة الفخذ، وندخل الحقنة بسرعة وبحركة مستقيمة، ثم نقوم بتثبيت الحقنة باليد الأخرى، ثم بعدها نسحب للخارج ونتأكد من عدم وجود دم في الحقنة، ونبدأ بإفراغ محتويات الحقنة برفق، ثم نخرج الحقنة بسلاسة من الجسم، ونقوم بوضع قطعة من القطن على مكان الحقن لمدة دقيقتين. وتعتبر عضلة الكتف عضلة صغيرة مقارنة بعضلة الفخذ، وبالتالي يمكنها استيعاب أنواع معينة من الأدوية، والتي لا نحتاج إلى حقن كميات كبيرة من الأدوية فيها مثل اللقاحات. كما أن الحقن في منطقة الكتف إجراء سريع، ولا يحتاج لخلع الكثير من الملابس مثل ما يحدث مع الحقن في الفخذ، وبالتالي فإن منطقة الحقن نستطيع تحديدها على حسب نوع الدواء المراد حقنه والكمية التي نريد أن نحقنها. وبالنسبة للحقن تحت الجلد، نقوم به لتسهيل امتصاص الدواء إلى مجرى الدم، وحدوث امتصاص بشكل أبطأ من الحقن العضلي أو الوريدي، وهذا يجعل الحقن تحت الجلد مناسبا لبعض الأدوية التي تحتاج إلى أن يتم امتصاصها ببطء وبشكل متساو في الجسم، مثل الأنسولين والهرمونات،
وكذلك حقن الكليكسان والهيبارين، وأيضا بعض الفيتامينات. بعد أن نقوم بتجهيز الجرعة المراد حقنها، نقوم بتعقيم المنطقة بهذا الشكل، وندخل الحقنة برفق وبزاوية ما بين 45 إلى 90 درجة، ونقوم بإفراغ محتويات الحقنة تدريجياً. وأخيراً نخرج الحقنة بسلاسة من الجسم. ومن مميزات الحقن تحت الجلد هو أنه آمن وسهل، ويمكنك أخذ الحقنة في المنزل بنفسك دون الحاجة إلى شخص آخر، كما أنها لا تسبب ألماً شديد. وبالنسبة لأشهر الأماكن التي نقوم بالحقن فيها تحت الجلد، هي منطقة الفخذ من الأمام، ومنطقة خلف الذراع، ومنطقة البطن، وذلك لأن هذه المناطق تحتوي على كمية كافية من النسيج الدهني بعيدة عن الأعصاب والأوعية الدموية الرئيسية، كما أنها مناطق سهلة الوصول، فيمكن للمريض حقن نفسه بسهولة. بعد تجهيز الحقنة المراد حقنها، نقوم بكشف منطقة الفخذ من الأمام، وسوف نقوم بإعطاء الحقنة في عضلة تسمى فاستوس لاتراليس، وهذا هو مكان هذه العضلة في الجسم. ولتحديد مكان العضلة، نترك مسافة كف يد تحت مفصل الفخذ، وأيضاً مسافة كف يد أخرى فوق مفصل الركبة. وبعدها نقوم بتقسيم المنطقة المتبقية لنصفين كما ترى، ونقوم بإعطاء الحقنة في النصف الخارجي، ثم نقوم بتعقيم المنطقة بهذا الشكل، ويمكننا إمساك العضلة هكذا، أو نقوم بدفع العضلة باليد الأخرى لتجنب الألم قدر الإمكان، ونقوم بإعطاء الحقنة بشكل عمودي كما تعودنا في الحقن العضلي، ثم ندخل الحقن بسرعة وبحركة مستقيمة. وبعدها نسحب الإبرة للخارج ونتأكد من عدم وجود دم في الحقنة، ونبدأ بإفراغ محتويات الحقنة تدريجياً وبرفق، ثم نخرج الحقنة بسلاسة من الجسم، ونضع قطعة من القطن على مكان الحقن لمدة دقيقتين. وتعتبر عضلات الفخذ الأمامية كبيرة مقارنة بعضلات أخرى مثل الكتف، لذلك يمكنها استيعاب كمية كبيرة من الدواء كما ذكرنا قبل قليل. ولا يوجد اختلاف كبير بين الحقن في الفخذ من الأمام أو من الخلف، لأن كلا العضلتين كبيرتين كما ذكرنا، ولكن الحقن في الفخذ من الأمام يعتبر أسهل لأنه يمكن للشخص أن يؤديها بنفسه، ولكن احرص على تحديد المنطقة المراد حقنها بشكل صحيح لتجنب إصابة أي أوعية دموية أو إعصاب. قد تبدو هذه الطريقة صعبة ومؤلمة، ولكنها في الواقع بسيطة للغاية، فتابعوا معي. بعد أن نقوم بغسل أيدينا جيداً ونقوم بتحضير الحقنة، نجلس على كرسي بهذه الطريقة، لأننا سنقوم بإدخال الإبرة في الربع العلوي الخارجي كما تعودنا، ثم نبدأ بتعقيم المنطقة جيداً، ونقوم بإدخال الإبرة بشكل عمودي، ثم نقوم بإدخال الحقنة برفق وبحركة مستقيمة. لا تخف، فهي غير مؤلمة على الإطلاق، بالطبع إذا لم ترتبك وترتعش يديك. ثم نقوم بتثبيت الحقنة باليد الأخرى هكذا، ونبدأ بإفراغ محتويات الحقنة برفق، وبعد الانتهاء نقوم بإخراج الحقنة بسلاسة من الجسم، ونقوم بوضع قطنة على مكان الحقن لبضع دقائق. بعد سحب الدواء في الحقنة، نكمل ملء باقي الحقنة بمحلول ملحي أو بمياه معقمة، ثم نقوم بتفريغ الحقنة من الهواء بهذا الشكل، ثم نقوم بتغيير سن الحقنة بسن آخر مناسب، ونقوم بربط الأستك المطاطي حول ذراع المريض فوق منطقة الحقن مباشرة، ثم اجعل المريض يقوم بتحريك يديه بهذا الشكل حتى تظهر لنا الأوردة، ونقوم بتعقيم المنطقة جيداً باستخدام الكحول، وبعد إيجاد الوريد عن طريق النظر والإحساس به باليد، نقوم بإدخال الإبرة بشكل مائل، ندخل بزاوية من 30 ل 45 درجة تقريباً،
وعندما تلاحظ ظهور دم في الحقنة، هذا يعني أنك داخل وريد، وهذا هو المكان الصحيح. وبعدها قم بإزالة الأستك المطاطي، وقم بتثبيت الحقنة باليد الأخرى بهذا الشكل. ثم نقوم بتفريغ محتويات الحقنة ببطء. وبعد الانتهاء قم بإخراج الحقنة بسلاسة من الجسم، وقم بوضع قطعة من القطن على هذا المكان لمنع خروج الدم، ثم اطلب من المريض أن يقوم بوضع يده عليها لبضع دقائق. ونقوم بالحقن في الوريد، لأنه يتم امتصاص الأدوية التي تعطى في الوريد بشكل أسرع بكثير من تلك التي تعطى في العضلات، ويرجع ذلك إلى أن الوريد هو مسار مباشر إلى مجرى الدم، بينما يجب على الأدوية التي تعطى في العضلات أن تنتشر عبر الأنسجة العضلية قبل دخول مجرى الدم، وهذا يستغرق وقتاً أطول. لذا يكون الحقن في الوريد مفيداً في الحالات الطارئة التي تتطلب عمل الدواء بسرعة، كما في حالات الحساسية المفرطة أو الألم الشديد أو النزيف. إذا كان لديك أي سؤال فلا تتردد بإخبارنا به في التعليقات في الأسفل. وإذا أعجبك الفيديو لا تنسى دعمنا بعمل لايك للفيديو والاشتراك في القناة تشجيعاً لنا لنتمكن من نشر المزيد من الفيديوهات التعليمية. إلى اللقاء.